Chères clientes، رجعت معكم مع هاد le modèle ديال deux pièces، جلابه deux pièces، جلابه حضارية ومناسبة حتى نهار العيد. شوفوا لي البنات الموديل كيفاش جا. الخدمة راه هو دا حتى لتحت، القفيطين لتحت مخدوم بالراندا. نقرب لكم باش تشوفوا الراندا au niveau ديال le col وفي الكميمات. كيف ما قلت لكم البنات، الجلابه راه crêpe de soie premier choix، ال crêpe المزيان، وحتى التنبات كله بالحجر العقيق الحر. شوفوا لي البنات le modèle جا كيحمق. هاد la couleur البنات كتواتى مع بزاف الالوان ديال البشره، كيف ما كنتي سمراء ولا بيضاء كيجيو هاد les couleurs، كيجيو غزالين. حتى le mélange ديال les couleurs طلع غزال. نقرب لكم باش تشوفوا الخديمه. كيف ما قلت لكم، حنا دائما كنخدموا على ربعه الخير، على ربعه الخيوط، ما كنخدموش خدمة سواقيه، خدمة نقيقيه اللي كتليق بالكليانات ديالي الغزالات. Chères clientes، رجعت معكم مع هاد الجليبات deux pièces اللي في البوروا. شوفوا لي la couleur كتحمق، كتواتي كاع الانواع ديال البشره، غزاله la couleur غزاله. خدمناها ب le blanc بحالها بحال القفيطين اللي من التحت. هذه اللي عشاق الناس اللي كيبغيو شي حاجة simple، ما كيبغيوش شي حاجة trop chargée، ما كيبغيوش لا خدمة المعلم لا تنبات لا طرز. mais القفيطين راه فيه الطريزه في au niveau ديال الكميمات وفي الستر. هانتوما كيف ما كتشوفوا الطرزه راه كتجي هنايا. القفطان التحتاني راه مخدوم حتى هو نص طوق بالعقيدات، ممكن ديروا شي بروش هنايا. جليليبه مخزانيه هماويه، شي حاجة غزاله غزاله غزاله، و la couleur كتحمق. خذوها البنات بعينيكم مغمضين. ورجعت معكم البنات مع هاد deux pièces، جليليبه deux pièces في اللون pétrolé مع هاد le mélange ديال le mauve. شوفوا كيفاش طلعات هذه خديمه بالبرشمان، حتى هي كتجي في البيسه خفيفة وراقيه جدا. شوفوا لي البرشمان راه نازل من هنا ونازل حتى لتحت، crêpe de soie premier choix، والقفيطين من التحت ديال la mousseline مخدوم بالراندا. حتى هذه جليليبه غزاله، le mélange ديال les couleurs طلع كيحمق مع شي فولار في هاد la couleur ولا شي فولار جمع ما بين هاد la couleur وهادي، غيطلع داكشي غزيول. كيف ما كنقول لكم البنات، جليليبه كتبغي غير التاويل، كتبغي الصبيبات ديالها، كتبغي السويك ديالها، كتبغي الفولار ديالها باش كتبان وكتواتيكم. وكيف ما متعوده دائما كلياناتي تبارك الله راه ما يحتاجوش هادشي، راه غزاله تبارك الله، كيرسلوا لي دائما les photos ديالهم تبارك الله ما شاء الله كيفاش كيتولوا اللبسه ديالهم. وندوز معكم البنات le modèle اللي من بعد. العشاق اللون الاسود ما نسيتكمش البنات، جبت لكم هاد الجليبه اللي la coupe normale. شوفوا لي la coupe بعدا، الفتيحات راه في الجناب، كتقدروا تلبسوها مع بليغة مع صبيبيط في اي couleur بغيتو مع الفولار ديالو. الخديمه خدمة ديال المعلم كيف ما كتشوفوا بالتنبات. شوفوا لي البنات موديل ما كيديموداش، موديل كيبقى عندك. الثوب كيف ما كنقول لكم البنات دائما crêpe de soie premier choix. شوفوا لي جليليبه طلعت انيقه وكتحمق و simple ما مشعشعه، ما يعني الناس اللي كيعشقوا اللون الاسود و ton sur ton راه غتعجبهم هاد الجليليبه. وحتى الثمن ديالها فهو جد مناسب. ما عليكم غير تواصلوا معنا على الرقم 06 81 76 59 80، ومرحبا والف مرحبا. وما نسيتكمش البنات، حتى البنات اللي باغيين قفيطنات بحال هكذا الخطوبة او لا لشي مناسبة ان شاء الله من وراء العيد، فحتى نتوما البنات ما نسيتكمش، جبت لكم هاد le modèle اللي كيجي بالكريب مشرط. شوفوا لي، ودرنا له خدمة ديال المعلم، هو دا حتى لتحت مع الكميمات. شوفوا لي الخدمة كيفاش كتجي، والقفيطين راه كيجي طويل بالفتيحه القدام ما طالعاش بزاف. شوفوا لي البنات الموديل كيفاش كيجي، موديل حتى هو كيجي غزال وراقي في اللبسه، وكيصلح للخطوبه، كيصلح للناس اللي جايين من العمرة هكا دايرين شي حفيله هكذا صغيرة في الدار. فيليق لكم البنات هاد القفطان. وشوفوا لي البنات هاد le modèle، شوفوا هاد la couleur، هاد الخضيضر هذا كيفاش جا مع le blanc. شوفوا الخديمه كيفاش هابطة حتى لتحت، ومع هاد السليتات اللي كيجيو هنايا، شوفوا لي حتى هما مخدومين حتى لتحت. الخدمة صايرة دايرة بالفتيحات في الجناب. موديل غزال كيحمق البنات، ما تفوتوش هذا الموديل. شوفوا لي الكميمات راه كيجيو مبطنين ب le blanc. انا خليت لكم هذا باش تشوفوا الخديمه حتى في الكميمات. بغيتو ديروا هكذا la doublure كديروه، بغيتو تلبسوه normal راه كتلبسوه. موديل حتى هو كيحمق كيحمق البنات، غزال.